كواليس مؤسفة عاشتها الإسكندرية من نوة المكنسة لليوم الثاني. واصلت موجة الطقس السيء التي تضرب الإسكندرية جراء نوة المكنسة يومها الثاني على التوالي، وتسببت في خسائر مادية وإصابات وانهيارات لأجزاء من عقارات جراء النوة، وسط محاولات من الأجهزة التنفيذية بالمحافظة على تقليل الخسائر والعمل على رفع آثار النوة. وأعلنت شركة الصرف الصحي بالإسكندرية إصابة عامل بكسور أثناء عمله ومشاركته في عملية كسح مياه الأمطار بمنطقة سيدي علي طريق الكورنيش، ونفت حدوث حالتي وفاة بين عمالها كما تردد من أنباء. وانهار عقار خالي من السكان بمنطقة غيط العنب بحي غرب الإسكندرية جراء موجة الطقس السيء، كما انهارت شرفة عقار بشارع الأمير لؤلؤ بمنطقة الورديان بحي غرب في محافظة الإسكندرية، وذلك بسبب هطول الأمطار الغزيرة. وتلقت غرفة عمليات محافظة الإسكندرية إخطارا من الأهالي بورود بلاغ يشير إلى وقوع انهيار جزئي بعقار بمنطقة الورديان غرب المحافظة، وعلى الفور انتقلت القيادات الأمنية ورجال الحي إلى موقع الحادث، وتم وضع كردون أمني حول العقار دون ورود أنباء عن وقوع أي إصابات. كما انهارت أجزاء من عقار بمنطقة المجاورين بحي بحري وسط الإسكندرية أعلى سيارة تصادف وقوفها أسفل العقار، وجرى اتخاذ الإجراءات اللازمة للتعامل مع الحادث. وأغرقت مياه الأمطار مدرسة جعفر بن أبي طالب بحي العجمي، ودفع الحي بسيارات ومعدات داخل المدرسة لرفع المياه. وشهدت منطقة أبو يوسف هبوط أرضي بسبب تآكل الأسفلت نظرا لغزارة مياه الأمطار وتركها فترة كبيرة على الأسفلت.